قولي لي عفسه، les réseaux sociaux نحاولك عفسه تاع l'adolescence تاعك، وشنو هي العفسة اللي نحالك؟ Bah قيدوني، كيما نقولوا زعما تقدريش ديري واش تحبي. كيما وشنو؟ زعما نقولوا كي خارجه avec tes زعما tes amis ولا، et après شغل هكا يتلاقاو بك عباد يعرفوك et tout يشوفوك، تكوني شغل محاصره، ما ديريش واش تحبي، ما تلعبيش كيما تحبي، tu vois شغل. فهمتك، دائما عندك شغل تخافي يصوروني، تخافي اذا malgré tout normal mais des fois l'intimité تاعك تروح voilà مع les amis تاعك وكذا، فهمتك. C'est ça. انا بها دائما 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 c'est mieux de demander à la personne est-ce qu'on prend la photo ou pas. Voilà. Mais non, à chaque fois شغل نتلاقى بعباد شغل نشوفهم يصوروا، surtout زعما كي نروحوا la plage ولا وعباد يعرفونا، ça soit des filles ولا des mamans ولا، يبداو يصوروا هكا، شغل ça se fait pas. عندك انت tu préfères وحده تجي لعندك؟ تجي لعندي دومونديني هكذايا بلا ما تصورني. خطره صرات نورهان هادية، كنا في une plage en famille et tout، نورهان كانت راقده، je pense كانت متكسله هكا وراقده، هيا حتى تشوف واحد jeune fille تكون في واحد 30 ans هكاك تصور فيها، imagine هكا تصور فيها هكا شغل. ما دومونداتلاش؟ ما demande même pas، وراقده. ال problème je sais pas واش كان but تاعهم. عندك و.